لقاها في الدار بوحديتها، بقات فيه، مشات للتلفازه، واحد التلفازه باش تونس مو نعيمه. مو نعيمه جات كتعمر الوريقات ديال الدعم، قالوا واش عندك التلفازه؟ قالت لهم اه، ولكن ما قالتها لهمش لي عبد اللطيف، قالت لهم غير اه. عمرات مشات مو نعيمه لحد الان ما عندهاش الدعم. واش هادشي مقبول الاخوان الاخوات؟ لان ولا كما كنقولوا راه بحال داك، بحال السكر، ما كتعرفوا لا فوقاش كيطلع ولا فوقاش كيهبط، غير هكا هكا زي باقي مشيتي فيها مشات 500 درهم. باش نقول لكم حتى 500 درهم بعدا خصكم تعرفوا واحد القضيه، هاد 500 درهم اللي كيهضروا عليها ها هادشي اللي كنقولوا، هادشي اللي كنقولوا طلع لك المؤشر، ايوا هنيئا لك. نسيتوني اش كنت كنقول؟ بزاف. لا 500 درهم دابا ردوا البال، تصانتوا عاوتاني العيالات، سمعوا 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 سمعوا. دابا هاد 500 درهم راه لحد الساعة ما عارفينش منين غادي يبقاو يجيبوها ديما، فهمتوا ولا ما فهمتوهاش؟ ما عارفينش منين يبقاو يجيبوها ديما، ما عندهم، ما عارفينش كيفاش داروا. قالوا 2026 غنحبسوها. علاش 2026؟ انتخابات، ولاو عندهم كلشي بالسقف في الانتخابات، حتى هادشي ديال الحوز ديال الديور اللي تعطلوا هاد السنين كلها راه اللي ولاو كيكسيريو شي شوية، عرفتي علاش؟ باش يلاه يجيبوكم على الانتخابات. فهمتوا ولا ما فهمتوهاش؟ هنيئا لكم الا فهمتوها. غادي يجيبوهم بداو كيتعطلوا، انا ما عنديش تفسير. ملاعب قدا قد الخلا تصاوبات وعباد الله ديال الحوز ما قدرناش نسكنوهم. فسروا لي عاوتاني هاد المعضلة هادي، فسروها لي بلا هادوك اللي قالوا لهم اصبغوا من القدام شبان الواجهة باش نحسبوا وصافي. على ما كيكذبوا هاد الناس؟ على ما كيكذبوا؟ على ما كيكذبوا؟ شي حاجة الاخوان ماشي هي هذه. اذا ال bon ديال كنتقاتلوا عليه، والدعم حيت ما عندناش منين غادي نجيبوه، ما عارفينش، حيت 54 مليار، راه 54 مليار سبقوا يجيبوها ديال الدرهم، فهمتي؟ 54 مليار كيف كان يسي الحموش ديال الدرهم، 540 الفم ما كيجمعش، 5400 مليار. الو 5400 مليار منين غنجيبوها؟ منين غنجيبوها؟ هذاك الظلمة عاوتاني مشكلة. واش عقلتوا بان الظلمة ولا خوصو دابا راه ولا صوبل. باعوه دابا، لان دابا راه انا قلتها لهم، راه دابا غادي يخوصونا التعليم، وغادي يخوصوا الصحة، وغادي يخوصوا الخدمات، الماء والضوء. وباش كملوا لها الباهيه، هي انه عطاو الماء والضوء لمن عطاوه؟ عطاوه للثلاثي، حيت الجهات شكون اللي شادها؟ شادين ثلاثة الاحزاب، هما اللي كيحكمونا في الحكومة، عطاوهم الحكومة وعطاو الماء والضوء، قالوا مع الاكسجين المغاربة حتى هو يعطيه لهم يقطعوه فوقاش بغاو ويطلقوه فوقاش بغاو. لا الاخوان شي حاجة ماشي هي هذيك. البارح بغيت نغتنمها فرصة، لان حنا في بلد اللي ناطقه ايضا واحد المنطقة اللي ناطقه بالامازيغيه. هذه والبارح درنا واحد، والبارح يوم الخميس درنا واحد الندوة على الهوية. حنا فاش كنهضروا على الهوية، هذا كنهضروا على الهوية طبعا، لان الامازيغية الاخوان والاخوات راه ما تعطاها والو. حنا راه ماشي كنقولوا عاوتاني باش نزيدوا، بغينا غير نعرفوا الفلوس ديال دافعي الضرائب، مليار ديال الدرهم تحسبات على الامازيغية فين مشات؟ مليار ديال الدرهم تحسبات عليكم امازيغا، ما تقلبوا عليها ما تلقاوهاش فين، ما تعرفوهاش فين مشات. قال لك اسيدي حسب ما قالوا شروا بها المعدات، شروا بها الاليات، شروا بها شي طوموبيلات. واش هذه هي اللي فين غتمشي مليار ديال الامازيغية؟ لا شوف هادشي راه ماشي الضحك، هادشي راه صحيح. ان مرة اخرى فاش كنشوف هاد الارقام كتشير وكنرجع للحوز وكنلقى الناس باقا ما ساكناش، راه ما كنفهم والو، ما كنفهم والو. دويرات ما قدرناش نبنيوهم والملايير كتشير يا اخي. انا نعطيها ها شنو هي؟ 100 مليار سنتيم، 100 مليار، هي 100 مليار ديال السنتيم، 100 مليار ديال السنتيم اللي عطينا الامازيغية. لا زعما واش كيظنوا الناس بان الامازيغية هي فقط لغة؟ حنا فاش كنهضروا على الامازيغية الاخوان كنهضروا عليها كنمط حياه. بغينا امازيغيه ديال الخبز، بغينا امازيغيه ديال التنميه، ماشي امازيغيه ديال اللون وديال الفولكلور. مزيان حنا هادشي كنفخورين به، ولكن ما يمكنش نختزلوه في الفولكلور وفي الشطيح. Non، ماشي ديال الامازيغيه. بغينا الامازيغية ديال التنميه، ديال التعليم، يكون عندنا اساتذة كيقريوها، كيتكونوا فيها وكيتخلصوا حيت كيقريو الامازيغيه. بغينا طبيب يكون كيهضر الامازيغية فاش تجي عنده واحد المراة امازيغيه يعرف كيفاش يهضر معاها. بغينا قاضي فاش باش يجي عنده واحد كيتقاضى وكيترافع عليه يكون.